بريكس شو مخبي غادي؟ ايش عندنا مخبين؟ كنز مو كما تعظام انا لقيتو فيهم. الدجاجات يبيضوا غادي؟ الدجاجات يبيضوا كان في الحفر ولاد حرام، حتى الدجاج يتعلم يسرق. حتى الدجاج ولا ولد حرام. صلي على النبي. ها صلي على النبي بارك الله. اجاني لهنا. خليني عاد نلمد خويا. دقيقة بركة. تلمد في العظام. وين نخزر وين العش الاخر ولد الحرام؟ وين؟ تعفسهمش عاد. كيفاش؟ تعفسهمش. مانيش باش نعفسهم، وغاديك اش فما؟ ها وعش العظام، مو هني العظام، ها وين ها وين ولد الحرام؟ لو كان على حفر. الدجاج شبيه؟ لا الدجاج حتى الدجاج يتعلم يسرق لو كان في الحفر يبيض فيه. خلينا هذه بارك الله اليوم، هو عطى ربي خيره. صلي على النبي، ها مازال عندنا قدام ان شاء الله. ها مازال عندنا سيدي. بيك جيتي. تبارك الله. ايه طيب هاي اقرب اقرب اقرب. ها الاخر. صلي على النبي. مش تعاوني؟ معليش باش نعمل؟ بعد مفركسك. ها؟ بعد مفركسك. باش تفركسني؟ اي بعد مفركسك مانيش نسيبك. باهي باش تبيعوا العظم هذا؟ هذاك ما نبيعهاش، نكرك فيه، عندي ماكينة ونكرك على الدجاج. ما نبيعهاش ديما. هي الحارة بقد ايه؟ الحارة ب 1500 نبيعها، والناس يبيعوا ب 2000 وب 17 وانا نبيع ب 1500. هذيك هاكم خسرتوها طيرتوا عليها الابيض. كيفاش؟ طير خسرتوها الدجاجة حتى هون طارت. هون تو ذاك 400 دب. ليك انت قلت لي الحالة عظم قداش تبيع فيها؟ ب 1500. هي رخيصة. هذاك هو فلاح انا فلاح كبير. وفلاح كبير إيه. فلاح من ريق شاح زلقت الكونترا double على القنطرة. شنو؟ فلاح من ريق شاح زلقت الكونترا double على القنطرة. ليه؟ هذا هو الفلاح. تعكعك معناها. هاني نعكعك، الله يقل العصر ما تعكعك هذه يا ودي تركناش العشية. الله يقل العصر ما عكعك هذه. ليه؟ انت قلت لي قبلك عندي نحب نخطب، شكون باش تخطب؟ عجبتني عيشوشه برجولية هذيك، هاك الحاجة هذيك، ولا الحاجة انت عملت له عمري نعمل لها حاجة عم. حاجة حاجة بقداش؟ 12 مليون، 12 مليون. عندك انت؟ لا عندي، ما عنديش، مالا من الذر منين جوك ما عنديش. سيا؟ مالا الصغار منين جوك ما عنديش، شنو عندك؟ مالا فلوس منين؟ هذيش مدخل على الفلوس، اي نحكي لك على الفلوس قصدي مش على انت تغش ولا لا؟ رمضان كيفاش نغش يا راجل؟ هيك فاتر. هي عاد شبيه فاتر صحيح، انا نخرج من الاسلام كيف طرتني. معناها بربري توا ولا مسيحي، لا غالب. كان انا فترة برشا ناس فاتت، ما عندي عذر، ربما عندي عذر. ربي يسامحك. يا الله يسامحني، سؤال في راسها مش يسامحنا. اوه تو هكا اوه سخت خطوة ما تزيديهاش. ريال هاو الربح ريت. شبيك؟ ايش تحب؟ شنو تحبيه؟ بعثها ساقيه، بعثها ساقيه. اي ما تكسرهاش هذيك طاف سلام، ما تكسرهاش، عرفتها. النحلة راكحه في الفطار. كيفاش؟ تو غير رمضان ان شاء الله ربي يتقبلنا بالهداوه والرضا، اما قال النعوره راكحه. استعمل هاي. شيخ هنا شيخ، انا شيخ هنا. توا ديما هكا في ديما شيخ في الخليل ولا شيخ عمو ولا شيخ. تو قلت لك غير فطار، كانت رمضان كانت فطار ديما شيخ. تشطح ديما ديما لاش تعملوا لها 6 8 انا فاروت وشد بعضها. شنو؟ نعملوا لها 6 ولا 8 وتشد بعضها. شنو 6 ولا 8؟ 6 ولا 8 غنيات. غنيات ما تعرفهمش. انت دوخت. لا ما ندوخكش يا سي محمد، فما غنيات اسمهم 6. تاع بلتي ولا تاع كافون تعرف؟ وقت كيفاش ما تعرفش كافون تعرفش بلتي؟ ما نعرفهمش. كيفاش ما تعرفش بلتي يا بي؟ احكي لي كيفاش تعمل ال live نتاع نرمين الصفر وتبدا في الخلاء وفي الليل وحدك. هنا ما ثماش خلاء، هذا مش خلاء، هنا نركش هنا. نركش هنا نحط عندي fauteuil غادي لبرا نقعد نعمل قهوة بحذايا ونحط ال live نتاع نرمين. تبدا تشطح. نبدا نشطح. كيفاش تشطح نرمين؟ لا انا تشطح كيما شطحتني. لبس. لا اللبس مش كيف، لابس فرد لبس انا وياها كيفاش تشطح. لا يا راجل وندري عليها انا يا ريت. ها؟ تحبها نرمين؟ باهيه باهيه، تساعد، اهون من الكورونا. اهون من الكورونا، فما الهم تختار. يا نرمين يا كورونا. نتفرج فيها هي ولا نتفرج فيها انصاف، شو اسمها هي، انصاف ايش هي؟ نتاع اللجنة العلمية. ما نعرفهاش. تنصاف بن علي، حقت ناحية انصاف بن علي. عليه هذيك تجيب لك في الاخبار، هذيك ترجع، وهذيك الاخرى تفرهد شوي، تقعد تتفرج على نرمين تقعد تشطح تتفرهد شوي. تجيك انصاف بن علي تقول لك راهي غلقت وروقت، الواحد قلبه يعود. انا نحب نسالك بركة، معناتها وانت حاط ال live نرمين الصفر والمراة تدخل عليك. عادي، ما قال لك لكم دينكم ولي دين. لا لا احنا متفاهمين هكاك. كيف هي تمشي ما نقولهاش وين مشيت، كي انا نمشي ما تقوليش وين مشيت. هكا متفاهمين احنا. هذه معاهدة واخذينها، معاهدة ذي. للدرجة هذه انت معناتها صحينا، هذا ميثاق مصحينا عليه في الامم المتحدة انا وياها. كان مشيت ما نقولهاش وين مشيت، وكان مشيت انا ما تقوليش انت وين مشيت. ونرمين ما تغيرش منها. نرمين ما تغيرش منها. ما تغيرش منها، خاطر تعرف الوضع محرج شوية، تقول لك خلي الراجل يتفرد خير ما ياكل راسه يدب، تقعد وحده تقومي على الزغوانيه. شكون الزغوانيه؟ الكار. زغوانيه يجي بكري شوية منه. طيب. شنو حكاية الحب اللي بينك وبين الفرس؟ كيفاش؟ شنو الحب اللي بينك وبين الفرس؟ عشيرتي هذيك. اوه عشيرتي هذيك. برشا؟ نحبها ولا نحبها؟ ولا نحبها ما لا. يجي. بي الناس الكل قالوا لي اسال فريكس على المراة الثانية. والله هي باهيه، هي المراة الثانية باهيه. باهيه من ناحية. قادر انت باش تاخذ مراة ثانية؟ هي تو نسي الكل تخدم ونعاونوا بعضنا شوي شوي، هي شوي وانا شوي، شنو طريف طريف. معناتها تاخذ مراة ثانية موافق؟ ناخذ والله ناخذ، باهيه باهيه، ماهيش دونية الفكرة باهيه، ما لا غالب الوضع. الاولى ترخص لك ولا ايه؟ لولا ما تقول شيء، لولا ما تقول شيء، لولا ماذا بها ترتاح. باهي خلوا لي انت امنيتك تعرس بنرمين الصفر. زعما يا راجل شيء بعيد على بعضها ما محمد. ها. لا لا يا محمد، كاين من ماشي للصين على رجليه ما. لا يا محمد. ابوي ما ترضاش بيك؟ لا مش ما ترضاش بيا، هي خير، مش حكاية ما ترضاش. ناس الفوارق الاجتماعية ما عادش، شنو نرمين صفر وانا ما ناخذهاش الحقيقة. ما عندكش فلوس ولا الصحة طاحت؟ لا مش الفلوس، حتى انا زاد ما ناخذهاش. ما ناخذهاش. انا علاش؟ انا وقت كنت صغير وفي تمكي عندي صاحبتي انا نرمين صفر، ازين من نرمين ما 600 مرة وما خذيتهاش. علاش؟ لا غالب احنا مجتمع مربوط برشا، ما ناخذهاش حتى لو كان عندي فلوس، وحتى لو كان ما en plus هي زاد تو نشوفوا بالك حتى ناخذوا رايها هي. باهي انت بالدجاجات وبالظروف هذيا زعما ترضى بيك؟ شنو معناها بالظروف هذه؟ متكفي انا لاباس. متكفي انا لاباس. شنو الدجاجات معناها هذوك راس المال؟ ماهمش راس المال الدجاجات. عندك برشا فلوس في البنك؟ عندي ما مش برشا فلوس، اما مستور مريقل مريقل. انا انسان خدام وشهار، عندنا زيتون ولاباس يرحم بورقيبة وبن علي. انا بن علي. عندك في البنك؟ ما خذ قداش عندي، نجيب لك كشف حساب. ما نجمش قداش عندي، ما عندي بضوعه تفتوفه على موت على حي. البضوعه هذيك ما تعملكش حجامة لنرمين الصفر. ولا عليك الشعرتين في راسها نرمين الصفر، اش عندها من حجامة؟ أوخ هديتها لي اسمها هي زازي الهلالية. هاك ديما كل ليلة قالوا لي تتفرج فيها وتموت عليها. اي نتفرج يا اخي، نتفرج كان عليها هي، انا حتى على التيك توك نتفرج، فما زين منها وفما تشتح خير منها. مش ضرورة معنا. قصدك انت علاش؟ اسمعني. خلينا بالزاده معناتها نحكيو. اي. قالوا لي مريض بنرمين الصفر. ايه نتفرج مريض، مش مريض لدرجة شنو عاد توليش كورونا انا نرمين الصفر لوحدي. لا مش لدرجة ما نتفرج. تحب تقبلها توا؟ نرمينا والله جات الحمامات وما قابلتهاش، وتاحت لي الفرصة باش نمشي للحمامات ونتفرج عليها. قالوا لي جيت تصلح في فمك وقتها تركب فيه جديد يا اخي ما وصلتش. فمي كنت ماشي للجزائر، ولا كنت ماشي للجزائر مش الركبة، وما كادنيش على 4 سنين ما كادونيش، تو نحيم حتى من الفرص، من الفرص تو نسلف من عندها ونرد. الكبر يشيل الناس الكل، الفرس وليان الكل. اما لا انا نخاف من زرارك. انا نخاف من زرارك. توا انا باش نكمل معاك، نرمين والفرس نتاعك انا اللي خير. لا لا شو يجيب يا راجل مهبول. انا نرمين. لا يا راجل هذه ما نبدلهاش حتى بالزاج الهلالية.